ده تقريبا بارت 4. انا البارت جريت مني. هنجمع هنا حاجه الشعر، اعملها قبل ما انزل وبعد ما انزل، وهقول لكم كل حاجه ستيب باي ستيب عشان انا شعري مهم جدا بالنسبه لي، مع اني حاسه ان انا كده كده هرجع اقص. فمش هينفع الكلام الفارغ بتاع الشنط الصغيره اللي فاتت دي، فجايبين له برميل بايظ. المفروض دي تتلزق فيبقى برميل مش متقطع، بس لو شلناها بقى برميل متقطع. ايوه. شعر هنحتاج اول حاجه طبعا شامبو، فالعيله كلها جبت لهم واحد مخصوص مقفول اهو. شامبو حته منه بتروي، وفي نفس الوقت احنا نغسل شعرنا كل يوم، بس هي مره واحده بس. لو حد عنده طولة بال يعمل هير ماسك، يا هلا. لو حد ما عندوش يعمل هير ماسك، يا هلا. ليه واخده الاحجام دي يا جاكلين؟ عشان احنا 3، ماما انا واختي. بعد بقى ما هناخد شاور هنعمل ايه؟ هنعمل ستايلينج. البتاع دي مش مكفيه، هروح فين تاني؟ فننقل الصن سكرينز هنا. البلسم هيدخل يقعد كده، فلا هنحط هنا الشامبو، ونحط هنا لا هحط هنا ادوات الكيرلي. فاول حاجه الفرشه بتاعت الستايلينج، يا رب بس يكفي. مش هيكفي. ادعي. ما ينفعش ناخد الشقه كده شيله بيلا ونروح نعيش بيها وبنرجع. اختي هجيب الليف ان، فانا هجيب الجل بتاع ترافلز عسل قوي، وهجيب الليف ان اويل ده اللي بيديني ترطيب في الاخر. بس كده يعني، دول كده اللي هم ايه حاجه الكيرلي، والفرشه بقى جنبهم. يعني هخليهم كده مع بعض او كده مثلا وات ايفر، يعني هجزها هتصرف. ايه تاني قبل ما انزل البحر؟ دي اهم خطوه، كوكونات اويل. ده اهم حاجه في السفريه كلها، بامانه ربنا اهم حاجه. ليه الكوكونات معايا انا بالاخص؟ لان الكوكونات اولا البارتكلز بتاعته صغيره، فبيوصل لكل حته في الشعر، بيدخل كده ويتعمق جوه الشعرايه ومسامها. تاني حاجه هو بيحافظ على البروتينات بتاعت الشعر نفسها، فهيخليكم ما تفقدوش كتير من البروتينات بسبب الحر وميه البحر والرطوبه والكلام ده. تالت حاجه بقى ان الزيت ما بيختلطش بالميه. كان نفسي اقول لكم تعالوا ناخد سيرم، بس ممكن يدوب شويه او شعري يبلعه، لان انا شعري بيبلع اي سيرمز عامه. فناخد زيت لان شعري يعني ايه هيحترم نفسه. احتاج الواكس هناك. اي دونت ثينك ان انا ممكن احتاج الواكس اللي هو بتاع افريكانا، حاسه اني ممكن ما احتاجوش. اعتقد بس كده هيبقى باقي شويه اكسسوارات واللبس. مش عارفه. اشوفكم ان شاء الله على خير. وربنا يوديني ويجيبنا بالسلامه.